ناس كتير قوي بتتكلم على ان يعني الاهلي ما فرحش قوي، او جمهوره يعني، او الحاله العامه الاهلاويه مش فرحانه قوي، والزملكاويه يعني واخدين الموضوع كده يعني بفتور. طبعا الاجواء النفسيه هي السبب، بس بصفه خاصه بالنسبه للاهلي، ليه ما يفرحش قوي او ليه ما فرحش قوي؟ لان الحقيقه يعني ان الزمالك عمل له عقده نفسيه، انه دايما يهدده انه يغلبه يعني، او يلعب احسن، او يتفوق عليه بلاعيبته، بمهاراته، واللعيبه اللي هي اسماء كبيره يعني. فالاهلي كان متوتر جدا وحس انه هو ما غلبش بجداره، يعني حاسس انه هو غلب كده بالحظ. ده احساس الاهلي، لعيبته وجمهوره، وباينه من الصوره دي، باينه.